Hi everyone, and welcome to reshape Expo 2020. My name is Rahim Kishki, and I'll be your host for the coming 2 days with reshape Expo 2020, the first virtual reshape platform in Egypt and the MENA region. Today marks the beginning of our 2 days conference, where we'll be showcasing hot topics, trends, case studies, and the reshape club. I'd like to start by thanking our sponsors. And conference partner in the Waves for event. We have great speakers and very interesting content crafted for you. Make sure you don't miss it and stay tuned. Okay, so we will kick off the state conference and the day with Mr. Ahmed Barakat, founder and CEO of Expo One, opening speech. We will kick off the state conference and the day with Mr. Ahmed Barakat, founder and CEO of Expo One, opening speech. صباح الخير. أنا أحمد بركات سي او اوف اكسبو 1. برحب بيكم كلكم النهارده في اور لونش بي ستيت اكسبو. بي ستيت اكسبو كانت فكره حاولنا نتماشى بيها مع اكثر حاجه اكثر متغيرات الماركت سبيشالي بعد كوفيد 19 وسبيشالي بعد اللوك داون اللي حصلت في دول كثيره من العالم ومن مصر. ففكرنا في سولوشن كعادتنا في اكسبو 1. احنا دايما بنحب نفتح ماركت جديده، بنحب نروح طرق سولوشنز مش معتاده ومش تقليديه. ففكرنا في فكره الفيرتشوال اكوزيشن وازاي ان احنا نبتدي نطور التكنولوجي او بمعنى صح نطوعها في صالح الكونسيومر والديفلوبرز. ابتدينا نفكر من فتره ثينك تانكس ريالايت مع شركه براند تكنولوجي، شركه من اكبر الشركات اللي بتشتغل في البلاتفورم والسوفت وير والموبايل ابس. وقررنا ان الشركتين مع بعض نبتدي نتحرك تور كونسبت جديد في المعارض. الفيرتشوال اكزيبيشن هي الفيوتشر بتاع الاندستري. محاولات كثيره كانت قبل كده كنا محتاجين كاتاليست يخلينا كلنا كاكزيبيشن اورجنايزرز ان احنا نتحرك بسرعه او ان احنا نبتدي نروح للكونسبت اللي هو نقدر نعتبره هيجي او هو ده الفيوتشر بتاعنا. اتحركنا بسرعه، ابتدينا نطور تكنولوجي ظريفه، ابتدينا اكثر ان احنا نعمل ابروش مع الشركات، نعمل ماركت ريسيرش، نبتدي نكوميونيكيت مع ري ستيت ديفلوبرز اللي شاركونا نفس الفيجن علشان نتحرك تور نيو تكنولوجي نيو كونسبت في عالم المعارض. الحمد لله احنا اول شركه او شركتين بمعنى صح
اكسبو 1 جراند تكنولوجي نشتغل في الفيلد ده بالكونسيبت ده. احنا مش اول ناس تعمل فيرتشوال اكسبو او مش اول ناس تفكر في الموضوع، بس احنا اول ناس نتحرك فيه ببوزيتيف ستيبس. ما كناش عارفين ان احنا بنتحرك بسرعه ولا الماركت حوالينا هو اللي بيتحرك بسرعه. عملنا كوميونيكيشن مع ريل ستيت ديفلوبرز، لقينا سبورت كويس جدا ساعدنا ان احنا نجمد قلبنا اكتر ونشتغل. او سبونسرز بصراحه ادونا فول سبورت، زي بليف ناس نعمل الكونسيبت، نعمل السولوشن، نعمل احنا بنفكر في ايه، ازاي ان احنا عايزين ناخد الاندستري او ناخد الاورجنايزيشن دي حته جديده في الماركت. الاول في ناس كتيره قالت لنا لا احنا الماركت مش مستعد، مصر مش مستعده، الريجن مش هيتقبل الكونسيبت، الديفلوبرز هيخافوا من الموضوع، الاوبريشن بتاع البروجكت هتبقى متعبه جدا. We accepted the challenge. ابتدينا ب سبيد اوبريشن بقالنا من شهر مارس اللي فات. ابتدينا نطور التكنولوجي، ابتدينا نتعاون مع سبلايرز كتيره جدا، ابتدينا ناخد البلاتفورم او المنيو بتاعنا، بس المره دي المنيو مش هيبقى اون جراوند، مش هتبقى بقى المؤتمرات، مش هتبقى المعارض، مش هيبقى امن، مش هيبقى اي دنيا في اي حته، اللي هيبقى فيه ريستريكشنز كتيره جدا من ناحيه اللوجيستكس والاكسبنسز والسفر والافشنسي او الار او اي بتاع البارتيسيبيشن بتاع الاكسبو. فكرنا في الاول في الكونسيبت ان هو يبقى limited days او few days. بعدين اكتشفنا ان طيب ليه ما ناخدش التكنولوجي برضه او نطور التكنولوجي ان احنا نشتغل على هب للريل ستيت، يبقى اول هب من نوعه في الشرق الاوسط، يبقى فيه ديفلوبرز عندهم فرصه تشو كيس البرودكت بتاعتهم اول يير راوند، باخر الابديت، باخر الاوفرز، باخر البروجكتس اللي الشركات بتشتغل فيها. ابتدى الموضوع فكر فيه اكتر، طب ليه ما نعملش فيرتشوال اوفيسز للشركات دي اللي شغاله اول يير راوند؟ نقدر ساعتها نستخدم الفيرتشوال اوفيس دي في تامين شانل اوف سيلز اند ديفلوبمنت للشركات، او نقدر نستخدمها في حاله اي كرايسس بتحصل لنا زي ما حصل لنا في العالم كله. احنا بارت من العالم، اتاثرنا زي ما كل الدنيا اتاثرت. كونسيبت الفيزيكال ميتنج والوان تو وان ميتنجز اختلف. كوفيد 19 غيرت كتير قوي من مفهومنا، من كل الاتجاهات، من كل الصناعات، كل الناس بقت تفكر على افيشنت سولوشن، ازاي نقلل الاختلاط، ازاي نعمل سوشيال ديستنسنج او نعمل حلول مفيده للشركات وفي نفس الوقت بروفيتبل. فكرنا في البروجكت وابتدينا نتحرك فيه ستيب باي ستيب. التيم اللي اشتغل في الموضوع ده سواء من اكس 1 او كان تكنولوجي، الاول ما كانوش مصدقيننا كمانجمنت او ما كانوش مقتنعين ان احنا هنقدر نريتش اليوم اللي احنا فيه ده. ابتدينا نتعامل مع الديفلوبرز، اكبر ديفلوبرز في مصر، في شركات كتيره في الريجن ان شاء الله قريب كتير معانا. الريسبونس او الفيدباك اللي خدناه من شركات كبيره زي بيوتيزا، زي كورا، زي برشا، مراكز، اعمار المرشدي، او يو دي، جبال، اعمار طبعا. دي خلتنا ان احنا نجمع قلبنا اكتر واكتر. ابتدينا نعمل اكتر للبلاتفورم، عملنا بلاتفورم يقدر يخلينا نكوميونيكيت مع بعض، نشوف اخر تكنولوجي، اخر برودكت، نقدر نعمل دايركت كوميونيكيشن بين الباير والسيلر، اللي هي اصلا كور شغلانتنا كاكزبيشن اورجنايزرز. مع ما ابتدينا نمشي في الموضوع، كانت شركات ثانيه ابروتشز، ابتدينا نعمل اكتر حاجه احنا محتاجينها في المشروع ده، ان احنا نسوقه او نعمل له بروموشن المطلوب.
ابتدينا في الميديا كامبينز، ابتدينا في الديجيتال كامبينز، عندنا لوت بارتنرز شغالين ورانا. الباك اوفيس بتاعنا في تيم بقالها كتير جدا بتعلم معانا بالموضوع ده لغايه لما الحمد لله توفقنا نوصل النهارده. وبرضه في السيم تايم ابتدينا ان احنا ناس تتكلم علينا او على الكونسيبت بتاع الفيرتشوال اكزيبيشن او بتاع الديجيتال ماركتنج. وشفنا الموضوع من ناحيه خاطئه. الموضوع بيعز ان احنا وصلنا ان في ناس كتير بتتكلم او في ناس كتير بتشكك ذا رايت تايم ان احنا نشتغل بالطريقه دي او الماركت جاهز للطريقه دي. واكبر دليل ان احنا في جنب الاتنشن ان احنا ابتدينا ناس تتكلم علينا. احنا بنبقى كومبيتنج وذ اني ون، احنا بننافس المعارض الاون جراوند او بننافس الديجيتال ماركتنج. بالعكس احنا فتحنا تشانل جديده، فيرتشوال تشانل نقدر ساعتها نبقى هايبرد للايفنتس الكبيره اللي بتحصل، ونقدر يبقى عندنا اور اون براند اللي من خلالها هنقدر نتوسع في كذا مجال. اوريدي احنا عندنا بلان كبيره كاكسبو 1 وجراند تكنولوجي دايركشن ده. عندنا مجموعه من المعارض تحت البراند في اكسبو هتبتدي لونش ان شاء الله بروجكت باي بروجكت. الريسبونس كمان المطلوب قوي جدا. زي ما اتكلمت ساعه لما الفكره جت لغايه لما ابتدينا نطبقها لغايه لما وصلنا النهارده للونش، دي كانت فتره مضغوطه جدا، انتنس جدا. كل الناس اللي معانا واللي ورانا من اول الجونيور للتيم لغايه السينيور لغايه البارتنر لغايه كل اللي اشتغل على البروجكت عملوا اللي يقدر عليه ان احنا نوصل ان احنا نورجنايز اول فيرتشوال اكزيبيشن واول ريسيت هاب في الميدل ايست وافريكا. وابتدينا ناخد موضوع الفيرتشوال اكزيبيشن والكونفرنسز ان احنا ناخد من الموضوع ان هو بيورلي بي تو بي ان احنا نخليه بيوز، ان احنا يبقى الريتش بتاعنا انه احنا قاعدين في مكاننا نقدر نكوميونيكيت مع العالم. دي التكنولوجي وده الترند اللي جاي. فهوبلي نقدر ناخد الموضوع ده. امسك النهارده بصراحه مع بارتنر سامح ثابت، المانجنج دايركتور للكام تكنولوجي. كان نفسي يبقى معايا في الفاشن دي او يعني ماي بارتنر في كل اللي فات، وان شاء الله في السكسس اللي جاي. فبشكره وبشكر ماي تيم، واي هوب ان كلنا في انجوي الكونفرنس. و الفيدباك بتاعكم وبتاع كل الاودينس وبتاع كل الناس اعتقد مهم جدا علشان نقدر نطور من نفسنا وعلشان ناخد الكونسيبت بتاعنا اللي ياخد نطور حته احسن من كده. ثانك يو ومتشكر جدا. واي هوب ان انتوا انجوي الكونفرنس، واي هوب ان كلكم تخشوا على البلاتفورم وناخد الفيدباك ونتحرك معاكم تoward فيوتشر احسن. ثانك يو. Thank you, Mr. Ahmed, for your hard work and the team. We are very excited to start the conference. Please go ahead. Thank you.